مساء الخير عليكم عرب اليوتيوب. هالايامات كاين اللي كيكتبوا لي قالوا لي شادون بديك الضربة تاع est-ce que الجزائريين راهم يخرجوا ولا ما يخرجوش ولا bon. على بالي بها ال débat صاري بزاف في يوتيوب، على هاديش نعطي l'opinion تاعي، opinion soit زوج دورو كيما نقولوا حنايا، c'est pas c'est opinion شخصية برك. نهار اللي تيتانيك كان يخطر، مين بقالاش بزاف باش يهود تحت الماء، من vraiment تعمر بالماء ومال زعما الدنيا تفركتت، اللي طاق يهرب هرب، اللي قعد. ال capitaine سميث راح يجري عند les hommes d'équipage تاعه، يروح عندهم هكا يقول لكل واحد فيهم، يقول له chacun pour soi. يروح عند groupe الاخر يقول لهم chacun pour soi. هاد chacun pour soi داخل في بروتوكول تاع l'évacuation تاع les bateaux. من commandant يقول chacun pour soi، زعما كل واحد يعوم بحره، راك فاهم؟ زعما الدعوة تقودت à tel point اللي ما كاش واحد ينجم يعطي نصيحة ولا يعطي un ordre الاخر ولا يعطي même une indication الاخر. كدبر راسك الله يسهل عليك، chacun pour soi وسلك روحك. Donc par rapport لهاد القضية انايا نقول لكم franchement بصراحة ما عنديش زعما opinion tranchée عليها، ما عنديش opinion vraiment، كل واحد يعوم بحره. En plus انا ما عنديش opinion، راني عايش في الخارج، راكم فاهمين؟ Donc كون في الجزائر بالك يكون عندي موقف، بصح لاني عايش في الخارج ما نجمش vraiment ندي موقف نقول لكم ديروا ولا ما ديروش ولا. طبعا en tout cas على حساب ما نتفرج، شفت par exemple في ليبيا des scènes تاع post-colonialisme لا حيا لا حشمه. جابوا لهم des voyous من ال désert، ils les ont armés، سموها révolution populaire، alors que finalement شفنا بلي vraiment ماشي الشعب c'est victime، ماشي متبعها. هذوك اللي جابوهم تاع CNT وكل شيء c'est des voyous كثر من l'armée تاع قذافي اللي كانوا تماك. كذبوا علينا بزاف في les images، كذبوا علينا بزاف صوالح. En plus من بعد تشوف كي عيطوا له كاميرون وتاع l'Angleterre وساركوزي يتمشاو كيما هكا مع ال président تاع ال CNT. ايوا زعما يسمحوا لي بصح ندخل مدروك جايك النقش كيما هكا شادهم يعنك فيهم، هذه راه قاود غاديك، هذه راه رانيك تاعك. زعما لا راه ما على فيهم هاد الطبيعة تاع يبغوا يسلموا على الرجال ويخربوا في الرجال وكل شيء. زعما والله راكم محشمين، ماشي زعما اللي يبغي يكون normal ناقش مع راسه ولا الله يسهل عليه. زعما vraiment زعما بالحليب نقول لك انا ما نبغيك ما نكرهك على بالك، انا زعما كما راح لي فيك tu comprends. بصح زعما les dirigeants تاع العرب حشمونا في هذه. على بالكم كتاب تاع قريته il y a longtemps، propagande الحق تاع ربي، تاع قريته quand même، هو قريت ما تيسر طويل بزاف في 600 pages ولا كان حبس في la page 300، ما نكذبش عليكم، تاع My Life كلينتون. كلينتون نهار اللي جا عنده ياسر عرفات للدار، ماشي للدار، في la Maison Blanche، خاف من حاجة. ياسر عرفات يبغي يسلم مح كيما هكا، يا ودي على الشيطان راك راجل وهادو رجال وزعما الثقافة ماشي كيف كيف وكل شيء، وزعما برك كلام السلام كيما هكا تاع مح مح كيما هكا زعما. Ce qui fait que بيل كلينتون عارف حاجة، عارف باللي هذا غادي يسلم عليه، غادي يجي يبقى بيشق فيه قدام les caméras تاع العالم باسره. Et c'était pas une image de بيل كلينتون كان باغيها تفوت les Américains، تاع راجل يسلم على راجل. Donc راهم ils sont très conservateurs في les États-Unis. هيا ولا في la Maison Blanche il s'entraînait مع صحابه، مع les guides تاعها كيعيطوا لها بيل كلينتون، باش يسيبوا عفسه باش عرفت ما يسلمش عليه. Donc شو داروا؟ صابوا عفسه. شنو قال له؟ قال له وهذا دوك نقول لكم، قال له شوف مع ال bras droit تاعك، قال له كي دير له؟ قال له من جيت 5 سمعات دير كيما هكا، عطية يدك droite، يجي هو غادي يقيس يدها droite. قال له ب la gauche، زعما قال له ب la gauche، بلا يدك gauche، قال له قبله من l'épaule تاعه، دير له كيما هكا، زعما soi-disant amical، geste amical، راك فاهم؟ تخمس مع واحد ودير له كيما هكا amical، بصح هو في ال geste هذاك يقبضه ما يخليش يجي. Donc عرفت يجي قدام ما ينجمش، الاخر vraiment bloqué، ايا ما يخمس معاه ويولي ما يسلمش عليه. وكي تلاحظوا ديك la vidéo اللي كان بيل كلينتون وعرفات قدام la Maison Blanche ويخمس مع عرفات، غادي تلاحظ بلي بيل كلينتون قاس عليه ضربه كيما هكا، دارها كيما تاع الجودو قبضه. Bon هذه زعما ملاحظة ما على بالي خرجت من الموضوع تاعي، بصح زعما العرب يحشمونا معنقهم كيما هكا ويتمشاو معاهم. Bon وهما زعما جايين زعما post-colonial normal. قاسوا le régime local، ايا وداروا une bande de voyous في بلاصتها، هي وجاو هما. donc نتوما je sais pas، انا bon نقول لكم حاجه، هذه ما توصل، هذه ما نقولها لكمش في la vidéo وما نقولها لكمش في la vie privée و même pas نخممها في راسي. زعما هذه اللي دايرها في راسها، زعما اللي دايرها لي في راسي غير يقلعها من دروك. هذه نقولها لكم normal كاع الحزامه déjà، هذه باش نقول لكم normal باش نتفاهموا vraiment vraiment مليح. الضربة تاع قال واه بصح معليش، نختاروا soi-disant نقولوا حنايا نختاروا les généraux خير من l'OTAN و les bombardements وكل شيء. سمحوا لي، انا كاع ما ندخلش في هاد la logique. قال ها الزب بيتمصوا ندخلوك في زكك، فهمتوا العفسه؟ ما غاديش نروح لهذا الموضوع كيما هكا، قول نختار انا اي انسان لهم كيما هكا او غير باش من الاخرين ما ينيكوناش. vous comprenez العفسه؟ حنا منيوكين de toute façon، انا منيوكين طول وعرض، رانا منيوكين في بلادنا déjà كيما هكا، ويجوا les occidentaux ينيكونا tout ça ينيكو déjà. donc ce qui fait على ديك ما عنديش موقف، على ما عنديش موقف لا خاطر الزب راه partout de toute façon. حنا رانا شعوب هنايا، regardez يعني عايش هنا، يعني عايش في l'Angleterre، ماهوش نيكينا هنايا في ميسكم، ماهوش نيكينا، c'est partout. شوفوا الاخر la crise القواد، la crise c'est quoi؟ c'est la crise ماشي crise، هما يدونا في دراهمنا. c'est un groupe de personnes، الشرذمه ولا الشرماده ما تعيطوا انتوما، يدوا في دراهم تاع الشعب كامل باسره. رسلوا راهم في les États-Unis عندهم des tent cities، عندهم des villes مصنوعين بالقواطين عايشين فيهم الناس. كان اللي كان ingénieur، كان اللي كان directeur، كان اللي كان manager، كان اللي كان ولاو في قيطون عايشين. علاه؟ parce que داو لهم دراهمهم. هي ماشي crise ضربه واحدة les crises. ما يتخيل crise ينتحل في السماء هكا un trou noir، هيا من بعد يجي واحد يدخل دراهم يجبدهم كيما هكا. لا، غير هاد قحاب داهم. قود عليا هذا، راني مقاري في واحد الجهة بعيد بعيد بعيد، ما صابوني يجي جاني هنايا. j'espère ماشي sécurité ولا لا، غير واحد كيما هكا. شوف يحسبني مهبول نهضر معاكم، ما باليش l'angle تاع الكاميرا assez large باش تشوفوه. غادي نلعبها، ندير نلعبها رجلي في الكاميرا نوريه لكم، راكم فاهمين العفسه؟ نلعبها نجرها كيما هكا نوريه لكم. donc قلت لكم العرب الا شفتوه في دمارط ولا كيما هكا يقولوا لي. donc قلت لكم والله ما على بالي، ما نكذبش عليكم، ما على باليش يعني باش اللقطة كي دايرة وصاي. ما j'ai pas d'opinion، راكم تشوفوا، c'est sincèrement j'ai pas d'opinion. ماشي العالم كيما راه، سواء الجزائر ولا l'Angleterre ولا فرنسا ولا les États-Unis ولا العالم كيما راه داير، راه رايح لواحد الطريق اللي فئة قليله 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 تقرر تتحكم وتدي les ressources وتدي الخدمة وت profiter من الحياه، ت profiter من la vie، من l'économie، وت profiter تاع الشعب باسره. نتوما راكم في الجزائر راكم حاسين بها، mais je garantis بلي كان تجو هنا تحسوا بها تاني. Donc voilà العرب تاع اليوتيوب، هذا هو الموقف تاعي. اسمحوا لي على التطيح، انا ما جيتش نطيح الحق، زعما جيت نهضر بصح bon واحد يولي مغودد des fois، راكم فاهمين؟ مين يلحق يتغودد يهضر كيما هكا. ربي ينيكها في الغابة. على راني نقول فيها، راني نقول فيها parce que طيحت déjà، طيحنا فيه كفاية تما في الفيديو. donc بقات فيها هذه، بقات ديها نيكها في الغابة، نقولها لكم. ايوا صاي، باقي نولي العوادي على بالكم تاع بكري هكا، تطيع عيب كيما هكا، normal normal زعما. bon نجيب الستر وصاي.